السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم أعزائي المشاهدين في قناة سعيد الرزاق. إذا في هذا الفيديو إن شاء الله غندير واحد لو ريزومي ديال لو كور دو غرافيتاسيون يونيفرسيل، يعني أهم العلاقات والمفاهيم، يعني داكشي كاع اللي خاصك تعرفوه في هذا الكور هذا غنحاول نتطرقوا ليه بطريقة اللي هي بسيطة وسهلة الفهم. يعني اللي بغى هاد المفاهيم اون ديتاي بالشرح راه درت لي فيديو كل هذا الدرس قسمته لي 3 بارتي. كل بارتي راه درت فيها مزيان وشرحتها ودرت فيها لي زيكزارسيس دابليكاسيون. يعني هنا فقط غندير واحد لو ريزومي، يعني العلاقات والمفاهيم اللي خاصكم تكونوا عارفينها بالضبط من هذا الدرس غنجمعها لكم في هذا الفيديو هذا. دونك فوالا، برومييرمون هضرنا على لا لوا دو لا غرافيتاسيون يونيفرسيل، يعني على قانون التجاذب الكوني. يعني هذا القانون اللي قلنا على انه قانون حطوا واحد الفيزيائي اللي سميتو نيوتن، وقال لنا نيوتن على ان جميع تو لي كور بوسيدون اي ماس، يعني جميع الاجسام التي لها كتله exercent les unes sur les autres une force équivalente qui les attire l'un vers l'autre. يعني هذه الأجسام التي لها كتلة تطبق على بعضها البعض واحد القوى اللي هي متبادلة، وهذه القوى تتسمى قوى تجاذبية. ومثلا عطينا واحد ليكزومبل هنا، عندنا واحد لو كور ا واحد لو كور بي، وعندنا لو سونتر دو كور بي وهذا لو سونتر دو كور ا. on a la distance d, c'est la distance séparant les centres de corps A et le corps B. La masse B, le corps B a de la masse B, le corps A de la masse MA, etc. Donc la valeur de la force qui s'exerce entre eux I. يعني القيمة ديال القوة أو قيمة شدة القوة المطبقة ما بين الجسم A على جسم B والجسم B على جسم A هي على التالي. كنكتبو على هذا الشكل هذا، c'est-à-dire F, l'intensité de la force qui est exercée par A ou bien par corps A sur B égale F l'intensité de la force qui est exercée par le corps B sur le corps A égale à G. وهاد G قلنا هي la constante de gravitation اللي la valeur ديالها كتكون تتعطى في المعطيات، ومن الأحسن تحفظوها لأنه مع تستعملوها بزاف حاولوا تعقلوا عليها، اللي هي 6,67 fois 10 puissance moins 11 newton fois mètre au carré fois kilogramme moins 2. Donc fois quoi? Fois la masse de corps A fois la masse de corps B sur la distance D au carré. Or les masses, les unités de ces masses يعني كنديروها بالكيلوغرام، ولا ديستانس كنديروها بالمتر. يعني باش تقدر الا ضربناها في لينيت الا ضربنا هاد لي زونيتي في هاد لينيتي ديال جي باش تقدر تعطينا لينيتي ديال لانتونسيتي دو لا فورس اللي هي نيوتن. يعني هذه مهم، هاد العلاقه هذه حاولوا تضبطوها وحاولوا سميتو حاولوا تفهموها مزيان. الان غندوز لو بوا دان كور، يعني الفقره الثانيه لا دوزيام بارتي اللي تطرقت فيها لو بوا دان كور. اشنا هو لو بوا دان كور؟ يعني واحد لو بوا اللي ديجا تعرفتوا عليه في الثالثه اعدادي، اللي هو واحد مقدار فيزيائي يتغير مع المكان والارتفاع. وتعرفتوا كذلك على لا ماس اللي هو واحد الكروندور فيزيك كي نو شونج با سوا افيك لالتيتود سوا افيك لا لو ليو. Donc, la force exercée par la Terre sur ce corps, voilà la définition de le poids. Donc, le poids, déjà, je fais la اللي هي M fois G. ولو بوا حتى هو قلنا راه تعتبر قوة ديال التجاذب، يعني حتى هو واحد الحالة خاصة من قوى ديال التجاذب الكوني. دونك بالنسبة ل F اللي هي قوة ديال التجاذب، غير هنا F c'est la force de gravitation ou bien la force d'attraction qui est exercée par la Terre sur ce corps. يعني خديت لكم واحد المثال هنا، عندنا لو كور لا تير وعندنا واحد لو كور على التيتيد اش، يعني واحد الجسم اللي هو على ارتفاع اش على سطح الارض. يعني اف هي القوة المطبقة من طرف لا تير على هذا الجسم اللي هي جي فوا لا ماس لا تير فوا ام، يعني لي ماس ديال هذا لو كور على H plus RT يعني H le hauteur plus RT plus le rayon de la Terre au carré. دونك هنا شنو بغينا؟ يعني بغينا نعرفوا جي لانتونسيتي دو بوزونتور. يعني قلنا مادام ان
بي حتى هو تعتبر من القوى ديال التجاذب. c'est-à-dire l'intensité du poids égale l'intensité de la force d'attractive qui est exercée par la Terre sur ce corps. Donc M fois G égale G fois la masse de la Terre fois M la masse de ce corps sur H plus RT au carré. يعني كنتوصلوا لهاد لا غولاسيون اللي بينتها في الكور انها جي اش ايكال غران جي فوا لا ماس د لا تيغ سيغ اش بلس ار تي او كاري. يعني هاد الغولاسيون اللي هي مهمه فاش كنبغيو نحسبوا، فاش غتقدر تنوب على هاد لا غولاسيون، هي فاش كنبغيو نحسبوا لانتونسيتي دو بوزونتور ديال واحد لو كور اللي كيكون على التيتود اش دو لا تيغ، يعني فواحد الارتفاع معين من سطح الارض. يعني اولا فاش كنبغي نحسب لانتونسيتي دو بوا ديال هاد لو كور، يعني غتخصني جي هاد جي اش، يعني هاد الطريقه باش كنخرجها. سي لو كور اي على سيرفاس د لا تير، يعني فاش تيكون الجسم على السيرفاس في لا سيرفاس ديال لا تير، اذا اوتوماتيكمون غنحاول نعطي اش صفر. علاش؟ لانه هنا اش يساوي صفر لانه على سطح الارض. يعني ممكن نلقاو جي زيرو ايكال جي فوا لا ماس د لا تير سيغ ار تي او كاري. يعني هذه غتستعملوها فاش كتحسبوا لانتونسيتي دو بوزونتور في لا سيرفاس ديال لا تير، وهذه كتستعملوها فاش كتبغيو تحسبوا لانتونسيتي دو بوزونتور في واحد لالتيتود اش دو لا تير او لا ديال واحد الكوكب اخر. وتوصلنا كذلك لواحد العلاقه اللي كتربط لنا جي اش بواحد جي زيرو اللي بينتها في الدرس اللي هي هذه. دونك جي اش ايكال جي زيرو ار تي او كاري سيغ اش بلس ار تي الكل اس 2. يعني راه الا لقيتي جي زيرو، راه من خلال جي زيرو راه غتلقى جي اش. يعني هاد لي غولاسيون حاولوا تضغطوهم مزيان لانه غتخدموا بهم وحاولوا تفهموهم. دونك غندوزو ليكريتير سيونتيفيك. ليكريتير سيونتيفيك دابا قلنا على ان ليكريتير سيونتيفيك فاش تيكون عندنا واحد لو نو بغينا نكتبوه بالكتابه العلميه، يعني تكتبوه على هاد لا فورم، يعني هاد لا فورم سويفونت اللي هي ا فوا 10 بويسونس ان. افيك هو لو نومبر ديسيمال، يعني واحد العدد عشري اللي محصور ما بين 10 وممكن يكون اكبر او يساوي واحد، و ان هو واحد لونتي غولاتيف ممكن تكون بوزيتيف ولا نيجاتيف. دونك هنا راه درنا لي زيكزامبل، مثلا عندنا 2,25 باش نديرو ليه لي كريتير سيونتيفيك. يعني كتشوفوا ان هنا 2,25 راه اللي هي ا، دونك هي محصوره بين واحد و 10، دونك ممكن نخليوها هي نيت 2,25 فوا، غير هنا غنديرو 10 بويسونس 0 و 10 بويسونس 0 هي 1 و 1 فوا 2,25 اللي هو 2,25. دونك ما درنا حتى شي حاجه. دونك بالنسبه ل 223 دونك ممكن نكتبوا ليها الكتابه العلميه اللي هي 2,23 فوا 10 ا بويسونس 2. يعني ها هي كتبت الكتابه العلميه، هذا هو ا، و ا راه محصور هنا ما بين 1 و 10 اكسيتيرا. ندوزو لوردر دو غروندور. دونك لوغ دو غروندور هو تيرتبط بالكتابه العلميه، يعني الا غلطتي في الكتابه العلميه راه غتغلط في لوغ دو غروندور. يعني خصك تكون فاهم الكتابه العلميه وخصك تعرف سميتو تكتب الاعداد على شكل كتابه علميه. علاش؟ لان هاد لوغ دو غروندور راه مرتبط بالكتابه العلميه، يعني بالكريتير سيونتيفيك. Donc, l'ordre de grandeur G, la puissance la plus proche de ce nombre. يعني واحد العدد اللي هو أس 10 اللي هو القريب من هذا العدد الذي قمنا بكتابته على شكل كتابة علمية. Donc, pour trouver l'ordre de grandeur, premièrement, on écrit le nombre en notation scientifique. يعني أولا خاصنا نكتبو العدد بالكتابه العلميه، يعني هادشي اللي شرحت انا وهذاك الشيء اللي شرحت في لا ترويزيام بارتي ديال هاد لو كور. ابري اون ابليك لا ريغل سويفونت، يعني الا كان عندك هاد انفيريور ا 5 يعني ديريكتومون لوغ دو غروندور 10 بويسونس ان، يعني كتخلي هاد ان الا لقيتي مثلا هنا عندنا 2,23 فوا 10 بويسونس 2، يعني كنردو البال هاد يعني بالنسبه لهاد الحاله هذه عندنا 2.23، يعني واش هو اصغر من 5 ولا اكبر او يساوي 5؟ يعني هو اصغر من 5. دونك راه لوغد دو غروندور في هذه الحاله، يعني لوغد دو غروندور ديال هاد
2,23 fois 10 à puissance 2 دونك اور دو غروندور اللي هو اش اللي هو 10. يعني مادام انه 2,23 فهي اصغر من 5 يعني كتبقى 10 à puissance n اللي هي غتبقى 10 à puissance 2 يعني ما غتغيرش. جيد. وفاش تيكون عندك مثلا سي ا سوبيريور يكال 5 يعني كتكتب لوغ دو غروندور اللي هو 10 à puissance n بلس مثلا غنديرو مثلا 6.2 فوا 10 à puissance 5 مثلا. عندنا واحد ليكريتور سيانتيفيك على هذا الشكل يعني بغينا نكتبو لوغ دو غروندور ديالها يعني غنديرو 10 وكنشوفو هاد 6,2 هو ا يعني كنلقاوه سوبيريور ا 5 لانه 6.2 راه كبر من 5 وبالتالي لوغ دو غروندور كنديرو 10 بويسونس ان اللي هو 5 لانه ان هنا هو 5 وكنزيدو ليها واحد يعني بليس 1 باش تعطينا 10 بويسونس 6. دونك لوغ دو غروندور ديال هاد ليكريتور هو 10 بويسونس 6. اذا نتمنى تكونوا فهمتوا هاد لو ريزومي. نتلاقاو في لا سيري دي زيكزارسيس يعني ندير واحد الفيديو على نحاول نحل معكم واحد لي سيري دي زيكزارسيس اللي غنجمع فيها لي زيكزارسيس ديال هاد لي بارتي كاملين. دونك قبل ما تخرجوا اشتركوا معنا في القناة وضغطوا على زر الجرس باش توصلوا بالجديد ديال القناة. واي تساؤل حاولوا تطرحوه في التعليقات. ولكم مني اطيب المنى الى فرصة قادمة ان شاء الله. مع السلامة.